ها نتوما وليداتي غريبة ديال السميده بلا سميده، ما درتش فيها كاع السميده. ها نتوما وليداتي غنوريكم هاد الغريبة راه كتجي غزاله. ها نتوما كتجي معلكه وزوينه وليداتي. ها نتوما كتجي من داكشي الرفيع. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين وليداتي بنياتي خواتاتي؟ اموركم مزيان؟ نتوما لاباس عليكم؟ الحمد لله وليداتي. خالتك حفيظة جات دير اليوم حليوه ديال الكوك وديال السميده بلا سميده. هانتوما غتشوفوا الطريقة ان شاء الله، هذاك الشيء ساهل وبسيط وبالزربه نديروها ان شاء الله. هانتوما وليداتي انا غنبدا بالبيض ان شاء الله. ها هو غنبدا بهاد المقادير كلها اللي درت دغيا بالزربه ان شاء الله، نصاوبوها ساهله ماهله ان شاء الله. ويكون البيض حجم كبير باش تجينا شوية مزيانه. بسم الله. هانتوما وليداتي غندير قبيصه ديال الملحة على حسب الذوق، غير باش كتعادل لينا الذوق. بسم الله. كتجي الحلوة بنينه وحلوه، تجي زوينة ما بين الملوحه والحلو والحلاوه. بسم الله. ندير كاس لاروب ديال السكر سنيده. بسم الله. ها هو دابا ان شاء الله غنخلطوها بحال هكا بالخلاط ولا بيديكم. انا كنبغي ندير القصريه، كاين اللي كيبغي يدير غير هكا شي soupière ولا بانيو، كتجي زوينة وليداتي. بسم الله. نخلطوها مزيان. هانتوما وليداتي بسم الله توكلنا على الله. غنحكوا هاد الحامضه بحال هكا، القشور ديال الحامض، حيت هي كتجيب الليمون وانا ما عنديش الليمون دابا. كاين ماندارين خفتو ما يجيش زوين، اللهم نديرو غير الحامض. ملي يكون الليمون، ملي وقت الليمون تاني نديروه تيجي زوين، تيجي مذاقه فن. هانتوما وليداتي انا حكيتها كاملة ديك الجليده ديالها الفوقانيه، غير الجليده الفوقانيه بحال هكا. هانتوما وليداتي غندير كاس لاروب ديال الزيت. بسم الله. هانتوما وليداتي بسم الله انا مصاوبه هاد ال confiture راسي يا وليداتي، راني مصوراه معاكم. نديرو بحال هكا، ندير واحد المعلقة عامرة مزيان ديال ال confiture باش كتجينا زوينة ومعلكه. هانتوما وليداتي اللي ما عندوش confiture انا مصاوباه ديال الدار عندي موجود درتو، اللي ما عندوش ديروا على ال confiture ديالكم نتوما اللي تديروا وصافي، غير باش كتجي زوينة ومعلكه. confiture عادي ولا داك القاصح اللي كان وليداتي كتجي زوينة. هانتوما وليداتي ها هو كاس تاع الكوك، يكون داك الميدم زوين تيطلق ليدام. هانتوما وليداتي كيكون زوين باش تتكون نوعية جيدة باش كتجيكم الحليوه زوينة. غنزيد واحد نص كاس ديال الكوك، ندير كاس ونص. هانتوما وليداتي صافي ها هو كاس ونص هنايا، نحركوه مزيان. غنعبر لكم بالكاس باش تعرفوا. هانتوما وليداتي انا غنعمر كاس ديال الفينو، هي الفينو ماشي السميده. نديرو كاس بسم الله، ها هو بسم الله. نعمرو كاس واحد اخر ونحطوه، حدانا ونشوفو. هانتوما وليداتي انا درت خمارة، ها هي نديرها هنا مع هذا الخليط. اللي بغى يغربلها يغربلها، كاينه اللي كتكون شوية مدايره، هذه باقا زوينة. انا ندير نص ديال هاد الخميره، ندير غير وحده ونص، درنا وحده ونص بحال هكا. الاخرى كتبقى هكايا نخليوها ثاني نديرو بها شي حاجة اخرى. بسم الله توكلنا على الله. هانتوما وليداتي غنحركوها مزيان. دابا انا غندير يديا. هاد الحليوه راه طالب منها ليا شي عائلة ديالي وبغيت نصاوبها ليهم، قلت لهم انا غنصورها كاع باش نوريها حتى للمتابعين ديالي يشوفوني كي دايرة الطريقة. راه كتجي زوينة وليداتي، كتجيش هذا كتجي هشيشه وغزاله تبارك الله. نتوما غتبعوا الطريقة. بسم الله. دابا غندير يديا نخلطها مزيان، نعركوها بحال هكا مزيان باش تجي زوينة. هذا عندي ال confiture شوية فيه طريفات بحال هكا، اللي عندكم ال confiture جاري ديروه احسن باش ما يبقاوش الطريفات بحال هكا باينين. ها نتوما وليداتي بسم الله انا غنزيد الكاس الثاني، ندير فيه غير النص ونجمع ثاني، ونبقى نجمع شوية بشوية حتى نشوف. انا زدت درت جوج كيسان، خاصني غنزيد. هانتوما وليداتي هما درت جوج كيسان هنا ديال الفينو، مازال خاصها حيت درت دوك البيضات كبار تبارك الله. نديروها بحال هكا نعركوها شوية باش كتجي معلكه وزوينه وليداتي. نتمنى والله تعجبكم. ندير نص كاس غنزيدو حيت باقي خاصها شوية. هانتوما غنشوف، هانتوما وليداتي نعصر واحد جوج معلقات ولا معلقه بحال هكا، بسم الله، ديال الحامض. ها هي عصير الحامض على هكا راه كتجي زوينة وليداتي بالحامض، حتى هي كتجي زوينة بحال الليمون. نزيدها شوية، باقا شوية مرخيه، بسم الله. نزيدوها ما نقصحوهاش، نخليوها شوية خفيفة. نديرو 3 بحال هكا، هي هزات ليا 3 ديال الكيسان، وعلى حسب النوعية ديال الطحين ديال هاد الفينو، كاين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. هانتوما وليداتي ندعقوها مزيان وغنجمعوها نخليوها تشرب واحد شوية. هانتوما وليداتي انا جمعتها، خليوها شوية بحال هكا مطلوقه، ما تديروهاش قاصحة باش كتجي زوينة وهشيشه بحال هكا. نخلي واحد 5 دقائق غنغطيها بشي سلوفان بين ما نغسلو يدينا ونقادو امورنا وندوزو ان شاء الله نصاوبوها. هانتوما وليداتي انا خليتها هنايا شي ثلث ساعة هكا، صاوبتها وقادت، بسم الله. انا نعريها بحال هكا من هاد الميكا باش نكوروها ان شاء الله. هذا سكر spécial، ها هو انا درتو لكم باش نوريه لكم وليداتي، كان عندي، بسم الله. خلطوه بحال هكا باش كتجيكم زوينة، كيتحرق ما والو. بسم الله بسم الله. انا غندير شوية د الماء بلا ما ندير الماء زهر ولا نبقى نقوي عليكم بزاف، ندير غير مويها بحال هكا في يديا، صويعاتي بحال هكا، وندير لهم بحال هكا صافي، ونديروها بحال هكا. نقطعو، بغيتوها كبيرة بغيتوها صغيرة، من الاحسن تكون متوسطه. بسم الله. هانتوما وليداتي نلوحوها هنا، غير تديري ديا مزيان، ما نبقاش ندير الماء كل مرة، هي القياس. بسم الله. هانتوما وليداتي ندير لها بحال هكا، نحطوها غير تكويره عادية. تبارك الله راه جات معلكه، غير في التكويره ديالها راه زوينة، حاسه بها معلكه تبارك الله. هانتوما وليداتي بحال هكا ونلوحو. هانتوما وليداتي انا دابا صاوبتها كورتها، انا دابا نوريكم الطريقة، بسم الله، باش تشبع لينا بحال هكايا، تشبع لينا السكر. ضروري نعمرو عليها السكر مزيان بحال هكا وليداتي. هانتوما وليداتي دابا نكملها كاملة، نعمرها الطاوه وان شاء الله رانا مشعله الفران ومخليه يسخن مزيان. نديرو غير شوية صبيعنا بحال هكا، ها بحال هكا، شوية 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 ان شاء الله. ملي نكمل الطاوه نديروها في الفران ونطفيو عليها الفران، نطفيو عليها لتحت، نخليو غير الفوق شاعل، ونحطوها هي في الوسط. لا ديال كان ديال الضو غتحطوها في الوسط وتخليوها حتى واحد 5 دقائق، ما تفوتوش ليها طيب بزاف، 5 دقائق ما تفوتوهاش. وملي تطفيو عليها تشوفوها تفقعت، طفيو الفوق وشعلوا عاوتاني لتحت، خليوها تحمر شوية صافي، وحيدوها واحد 2 دقائق ولا 3. ها انتم وليداتي انا طيبت الغريبة، ها هي غزاله تبارك الله. وننصحكم ملي تشعلوا الفران، ملي تشعلوه خليه يسخن قبل ما ملي تبداو تكوروها، شعلوه خليه يسخن، لا ديال الغاز ولا ديال الكهرباء. المهم ملي يسخن مزيان، ملي تخشيو هاد الغريبة نقصوا البوطه مزيان، خليوها غير القياس وديروها الفوق، شعلوا عليها على الفوق، طفيو لتحت. ملي طفيو لتحت ثاني واحد 5 دقائق ما كاملاش، وليو ثاني شعلوا لتحت، خليوها تحمر واحد 2 دقائق 3 دقائق صافي، حيدها باش ما تقصحش ليكم، الا قصحت غتولي قاصحة تجي ما مزويناش. هانتوما وليداتي دابا غنستفها هنا في التفصيل باش تشوفوها ان شاء الله. هانتوما وليداتي خواتاتي بنياتي، هانتوما راه تجي من داكشي رفيع وزوينه، غير العافية ما تقويوهاش عليها، غير القياس. ملي تخشيوها خليوها غير القياس الفوق. هانتوما وليداتي راه كتجي زوينة، كتجي معلكه من داكشي الرفيع وليداتي، غزاله تبارك الله، من داكشي كتجي غزاله وتجي تذوب في الفم. هانتوما وليداتي صاوبت لكم غريبة ديال السميده بلا سميده، وكنشكركم بزاف، راها زوينة وليداتي، الطريقة سهلة وكتجي تذوب في الفم ان شاء الله. غير ديروها، تبعوا الطريقة راه تعجبكم ان شاء الله. يلا تهلاو ليا في راسكم وفي وليداتكم. السلام عليكم.